فيديو درتو اليوم للناس اللي مهتمة بالتجارة الالكترونية، وفي نفس الوقت غنوريكم ال pack ديالي اللي جاني من هاد الشركة السويدية اللي عندها منتوجات طبيعية ونباتيه 100% للبشره وللجسم. اول حاجة بالنسبة للناس اللي كيسولوني علاش فضلت شركة The Untamed، لانها شركة قانونية وكتخدم اونلاين وغير من تليفونك ومن قلب دارك، وكتخدم مع 27 دولة زائد المغرب، وكتخدموا مع أقوى فريق في التجارة الإلكترونية اللي كيمشيو معاك بالتدريبات والتكوينات، وكيكونوا معاك قائدات كيعلموك كيفاش تمشي مزيان حتى كتمكن. فريق The Untamed كيلعب دور كبير في هذا النجاح وغير برأس مال بسيط، حيت النجاح عمره ما كان فردي، هو مجهود جماعي وتعاون. اذا كنت مهتمة بالتجارة الالكترونية وبغيتي تخدم على راسك، ما عليك الا ان تتواصل معنا على الواتساب 06 34 69 01 19، ومرحبا بالجميع.